Bonjour فادي. Bonjour، يعطيكم العافية. كيفك؟ تمام، ماشي الحال. فادي صوما، انت لك زمان ما مشترك بالسباقات، وشو رايك من بعد هالعوده، يعني من بعد هالغياب؟ شو ان شاء الله تكون منيحة، وكنا عم نحضر شوي صغيرة وكل شيء منيح، كتر خير الله، وال piste حلوة. بدك تشكر شيء ال sponsors؟ اكيد، اول شيء عائلتي عم بعذبهم كثير معي، تينا، بيرلا، باميلا، شربل لطوف، روي صابر، هشام الريشاني، واكيد جراج باهو، و High Fly Tower اكيد بالمية مية، وفيليكس زونتاير. Okay، يلا good luck، enjoy.